خل اروح اطب جوا. شنو هاي الشمس هلا تصمت؟ جوجو شعندك طالع بالشارع؟ مو تدري بالدنيا حارة؟ كنت اروح للاسواق لقيته معزل، الدنيا صمتتني اياها، رحت اياها. هسه راح احاكيها يا معادة، انت مسوي درجة الحرارة 50 نسويها 30 20 على مود نطلع بالشارع. يا معود انا مسوي درجة الحرارة 50 على مود ما تطلعون بالشارع. يلا روح طبوا جوا يلا. حاكيتها ايش قلتك؟ يا معود انا حاكيتها وقالت لي انا الا اسويها 50 ما اريدكم تطلعون. يلا تعال خلينا نقعد على التبريد. جوجو امشي خلينا نقعد على التبريد ونلعب بوبجي يلا. دوس like واشترك بالقناة وفعل الجرس وراح تربح موبايل 14 Pro و13 وايباد وهذول كلهن لكم. ايش قد ما تعلق راح تفوز ويانا. وانتظروا المقطع للاخير راح انزل لكم الفايزين 3 اشخاص. درجة الحرارة 50 وانت طالع. جوجو امشي خلينا نطب جوا بالديوانية نقعد والسبلت مشتغل. يلا خلينا نلعب بوبجي. يا معودين وين كنتوا؟ درجة الحرارة 50 وانتم طالعين بالشارع؟ حمودي لقيت جوجو طالع بالشارع رايح للاسواق. حمودي كنت اروح للاسواق الشمس صمتتني صمت وطبيت جوا. طالعين بالشمس وهذا يريد يشتري من الاسواق، غير شمس تصمت وجهك صمت يحترق وجهك. تعال خلينا نقعد هنا ونشوف التبريد الا full على مود نلعب بوبجي. حمودي هلا سبلتي تدفل علينا، اروح اسبح بباني واحسن عمود اتدفى. هذا جوجو احسن طريقه سواها راح يسبح بالبانيو. هذا جوجو يفتين من درجة الحرارة 50 والسبلت يتفل علينا. جوجو يفتين احسن من يمك، انت قاضيها تلعب طاوه بالشمس وهسه يصير بيك تيفو. هذا جوجو يفتين الشمس تصمت صمت وهذا السبلت يتفل علينا، فراح شو يسوي؟ يسبح بالبانيو. يلا يلا افتح خلينا نلعب بوبجي يلا يلا.